علي وينك يا قاعد بالبيت وحدك، ما تقدر تطب تسبح للحمام الا تدق الباب مرة مرتين ثلاثة، كود الله ما دقيته ما يختل ببريص، وحق الله ما يختل ورا هاي الشياله مال الشامبو، بس تدق الباب يختل، ما تدق الباب يظل واقف يتفرج عليك، نوب عيونه تلاقت علي فيست. ما خليت خالي لا سين لا مال هاي اللزقه، لقيته جايب له شصره ومتمدد عليها مسويها مخده، ماكو يلعب علي لعب جني. تعالي هم فهموني يا ممسوخ هذا، وحق الرضا صدق بيناتنا العباس، البيت كله ما بي دوده، دوده صغيرة ما بي ذبانه، ما بي البيت مالي الا ابو بريس. تعال لي تقول عبالك ماشني، وانه اذا ما دقيت الباب يزعل ما يقبل، طب تقول عبالك ابو الملك، الا دق الباب مرة مرتين ثلاثة يختل ورا هاي مال الزاهي مال الشامبو الحماله. يلا شلون عملها؟ شو سوى ساي؟ وحق راية العباس يكرم طار العباس من هذا الطاري هاي السالفة شلون شو سوي؟ شلون هسه هذا ممسوخ؟ تعال لي ابو فيصل عيونه تلاقط، عم الله يساعد النسوان، ولك عم انا زلمة ويطلع كل ساعة من ورا هاي الحماله ما شامبو ويباوع. ابويا هسه يشيت علي، قلت هذا شماله؟ الله يساعد النسوان عم يدير بالكن من عده، يقولون هذا كان قوم قبل ما شنو ابو بريص دهر صابك حتى انت لعب علي جولة. وحق الرضا شو اسوي لي عم عندكم سيم طرقاعه السوداء نوبر دلوحه بالنعال ماكو، ودوال 42 ماكو عم.